كاينش، حنا دم جيوفنا كنحطو. انا راه كنجوع راسي باش كنخلص على ولادي 1400 من غير 400 درهم ديال السويع، وفي الاخر ويضرب كلشي في ال zéro. راه هادشي راه ما بغاش الله. حنا دابا ما داروا معنا حتى شي حاجه. خلاصه القول، هزوا ولادكم ديهم المخزن. باش غنهز انا ولادي ونديهم المخزن؟ اش كي غيطلع الدري؟ كي غيبدا؟ بغيت نعرف كي غيبدا. واش مدرسه مقرر؟ ما هو خو مقرر. كي غيدير الدري يجي يكمل معانا؟ احنا عطيناش الدورة الثانية وحنا ديك الساعة غنهزو مدرسه اخرى. وصلنا 197 تلميذ وعنده ثلاثة المدارس. تخيل معايا، عنده ثلاثة المدارس وما لقيش الحل وما بغيش يدير معنا اجتماع. اختي، اشنو الحل اللي غنديروا معاك اختي دابا في هاد الحالة اللي فيها؟ حنا اش غنديروا؟ وبغينا شي حل يديروا معنا، الله يرحم الوالدين. كنتلجؤوا للمسؤول العام يدير معنا حل، الله يرحم الوالدين. هاد التلاميذ دابا شهرين ما قراوش وداخلين في شهر رمضان وخاصنا شي حل ضروري اختي.